الزلف الأول نكمل لا بريزونطاسيون لابليكاسيون وتدرتيو الساقيا غنعاود نهضر في لي ليست مكنون ديجا شاك اونغلي ديال روبون ياكيا نسى لي دو نيفو لي دو نيفو لي بوطون لو بروميي نيفو يهضر جينيرالمون في لي ليستاكيا دي كان كليكي في الناس عندنا في نافيشاج ديال الفيداكيا اين يعني لا ليست ني فين كليكي باغ اكزومبل انا عندنا نكسيدي لي ليست باغ اكزومبل ليست فوايي ليست دي سيتويان نزمر على نحر ذاك نكشم لا ليست دي ريونيون نحر ومناقي نكشم لا ليست دي كونتور نحر لاكاس نكشم لاكاس باغ اكزومبل فوالا لي ليست اكزاكتومون امك ايا تصافيشت يكون نروح على لا ليست دي سيتويان نساعد ذاك لا بارتي ياكي بون تكومونسي سياكي لا ليست هذا ما ندوس une liste bien sûr c'est un ensemble de colonnes ياكل لي لين chaque colonne تسعى un اسم فوالا باش نساعد ذاكي اين يعني اين شو كون زمارك اث نخدم في لي ليستيك ذاك باغ اكزومبل نروح غير ذا باش تخمم لا روشيرش باغ اكزومبل تحوسا كرقوني مي يسميس محمد هذا هاي ديفيك شحال يعني ميم ذا كاي ديالنا شحال دوفير لا ريزولطا كي 16 يلوكسر يلوكسر مي على باز سي ا 2870 سيتويان ذاك باغ اكزومبل تحوسا لي روتريتي هذا روتريتي لا شو كان وين مي يسميس باغ اكزومبل الدنيا ذاك ديال السيتويان يسميس الدنيا احمد باغ اكزومبل وياش انا باغ اكزومبل حفيظ هذا حفيظ فوالا اشو النظام تاع ذاك انك اللي درياكي نخدم يوندا نخدم يون النظام ذاك دي لا فونكسيون فوالا باش نساو وكيا اين يعني نكو لا روشيرش هاك النيفو ياك ذاك باغ اكزومبل وكاين يعني اسكيلي ريسبونسابل نايا ريسبونسابل دفوايي نايا كود كليكا هكا فلاس ويجي مرة la 1407 ils sont pas reconnus en tant que responsables de foyer mais il peut cliquer à 1463 ils sont reconnus en tant que responsables de foyer quoi c'est le nom vrai bon c'est à défaut les responsables et les non responsables كيف عمل la disponibility كود cliquer هذا il dit que les non disponibles l'un 607 personnes كود cliquer ذاك واسم الفايل يدي فيك 2263 صافي دير ويكيا سي لي ديسپونيبل كون كليكاو une autre fois يدي فيك اما لي ديسپونيبل نا لي نون ديسپونيبل ainsi de suite les décédés les adultes par exemple les personnes adultes سماكا ويكي ils sont pas adultes شحال يقلال هذا لا 876 ما هو لي زادولت كان كليكا في لا سيدي في لي زادولت كان سينو خاطر انسي تسويت اركز هذاك اسك اوم فام ذاك بون اسك سي ان سيتوان سبيسيال نايا ذاك لي سي الجروب سونغان ذاك الجروب سونغان فوالا بون سني با رومبلي بكا ذاك لي تكاد لي فلترين يعني الجروب سونغان هادشي تاع النظام يكون نروح لي كولونيك كنت مقيم هذاك اوفريير اوتوريتي ماتيرنال ميكانيسيان ماسون ما هو الخدمه غنديري بارابور على لا فونكسيون يسوفي دو كليكا في لسك هذا يزود لي زاركتيكت باري لي زارتيزون انسيت مع ذلك ليك النظام وكاع ستان تري اسوندون
هكاكيا سي ان تري ديسوندون، يبدا مقران مثلا فيلاج فوندور. فوالا إلا ذا يوثي حاجة النظام إلا ذا واقع وساون دراج كولون هير الجروب باي ذيز كولون واقي ذا شوث باغ اكزومبل هو جروبير بار ان كولون باغ اكزومبل كد مع واقع السيارة ذا سوينا كاكا هذا لي زارشيتكت بتي يضافيشين لي بيبي إماران يضافيشين دا موجود سيارة واقع هاتناه لي بيبي ومن بيان سور هذاك ديفك شحال يقل انا ديفك 34 اي تو ainsi de suite. Voilà, par exemple, les mécaniciens du village يضافيشين دا فهاد حبسة الجروبمون بار فونكسيون تكليكا في السلايد فا خما جروبمون بار فوايي خما هكا هاي ديفك الجروبمون بار فوايي هذا هذا par exemple ذا هادو غايا هاد سينيا نخدم جروبمون بار فونكسيون ابار ذي الجروبمون بار فونكسيون يكيز ما دار نوع نوتر جروبمون باغ ذا سينيا يق ذانا شوي لي بيرسون كدي اكتيف فوالا لي اكتيف نقينيا فوالا لي ارشيتكت يسون توس اكتيف وين ثينا ذا لي زارتيزون كيف كيف وي كيف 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 وي نو les commerçants, les négats qui ne sont pas actifs. Les qui sont actifs, les qui ne sont pas actifs. Par exemple. Voilà, نساعدك انشطة. Il y a toujours des listes. Il y a تزارم باللي. نسمع par exemple fonction كيف يدير هذا. هذه قيم هذه النوع chaque fois نشعل l'application. أنا في لاكولوناكي غتنديبلاصي شو عندك نتنجا ديال تيدناف ماشي حاجة كان عند تنجا ديال تيدناف ميم لا ديمونسيون نيس باغ اكزومبل كيف غادي فينا كاكا دي فينا كدات نيسونس لي مي ديالنا نزمر ديالنا نكاشي انفر دي كولون سوبوزون لي مي لاكي وثن حوايجها الا ذاكيا مالوريزمون كاس لونجلي نزمر نبدي وكي هايد كولون نخدم قلت كليكا في الليست اللي ما يديرينش هذاك يديافيش بيان سور ما بغي غادي دارها يسيفات كليكا هذا كولون تشوزر هكا وهنا تيدي فيك ولا ما كاين نوم برينون ايميل ديتاي راديو ويكفرن اسخما هكا كيديو اسم كانيس هكاكا اللي غنسعيو في حاجة النظام نسى لي ذاكينيا l'alternative des couleurs ذا شبحان دا فيركان ذا شبحان عقرينا ذا شبحان قرين برا ذا شبحان برا قرين لا نسيت سوي هاكي مثلا روماركين بارتو ميزا بار لاكاس اختار واقع يتصافيشي تسكي روسات ديبونسي دات نخمسات لي كولور ديفيرون كود نقبل توجور دي لي ليستاكيا في l'alternative دي كولور هاكا ميم يو كان عندك شم باغ اكزومبل ديال الفوايا عندك ولات لي ليستا سي لي ميم طريطمون كي تصايب نشتي هناك الزمر تخدمه دا شبحان دا بركان دا شبحان فوالا هذا كيف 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 دا صاير زمر تصاير جروبي الزمر تخمض لي فيلتر الزمر تخمض يكهوى جوست ويكا فوالا ذاكي باسكو سي لي ان يعني لي روسات لي ديبونس ذاكي يعني لي دات وكاين عاونت توجور افيك دي كولور يمخلف فوالا باش نسعى مي ندير في لي كولور هكا ما هوايا باغ اكزومبل تنبدي وفغارا هادي تبان دا شبحان دا بركان دا شبحان دا بركان الا دي بارامتراج كانيذا يعني غاينو كون وايا امي تورا ديال البارامتراج نتمد ادنا بورتي لي موديفيكاسيون كتكليكا في اللاس لافيشاج هكا دوح غير ليست هذا افيشي لا لين ريكابيتولاتيف اون هو دي ليست لا شو تاكا لا لين ريكابيتولاتيف ندير في باغ اكزومبل داكي تيكواي ام داكي فكيتي النمبر د اللين اللي هو ندخل ميد لي كالكول ندخل دي توطو ايتو ياك داكي اون بعد لا ليست
لا لينيا ريكابيتولاتيف تيني نتفوك سالم ثاكي سوا جروبي بار دي كولون دون لي ليست ذواقي جروبي ذواقي دراج كولون هير تو جروب باي ديس كولون إلا ذواقي فلتري بار كولون دون لي ليست ذاكي سي لي فلتر ماخذ مع دي روشارش ياك ذاكي فلتري ذاكي ذاكي سي لو تري اسك مع ديسوندون اسوندون ما كليكي في لي كولون وكي اكتيفي l'alternative des couleurs supposons كنت تاكتيفي غير كنت تاكتيفي هاد كليكا كيكا في اللاس كنت خما اونجستري فوالا كنت تنساك ويكي نورمالمون كنت كليكي ثورة فاكيا وياش l'alternative des couleurs je n'ai pas activé ما هو بيان سور بارتو هكاكيا ما هو ثورة اكتيفي l'alternative des couleurs زعما غاد كليكا هذا دوحا توجور هاد لي ليست غاتاكتيفير غاد كليكا في اللاس اسنا فيشي تتصورا داكور اونريجستري يكون تسنساتا غادي تعاود غاد تسنساتا غاد كليكا في اللاس اهي تدي فيك صورة افريدير ديال يوان وين مي قهوة غادي تستخدم لالتيرناتيف دي كولوراكيا دي حاجة يسهين ماضي مكيني بون l'alternative des couleurs حمية بغي غادي هي ذواقي بغي غادا الجروبية تحويجي غير سوفون الفلتر بور لا روشيرش يها افيشي لا لينيا ريكابيتولاتيف اون با دي ليست معنيش تنفع لتري ينها اكتيفي يها صافي جروبينا لا لوجيك ثاقي دراك كولون هير تو جروب باي ديس كولون ثاقي لا لوجيك ابارتير قمارو انريجستري هادي اتغاية تكس هذا كود فيرمير انتي دافيشير فوالا ويا شيت يثورا ويا شيت بارتو هذا فوالا وكاع ارثورا زعما ونديني نقدر دار ثقرين يعني لي ليست à la prochaine présentation. Merci.